انا بالنسبة لي اخوتي، انا راه عمرني غنجبدها، لان الدخلة ديال 2025 عطيت قرار نفسي ان كاع اللي تحت مني ما نجبدوش. راه في الدخلة ديال 2050، في 2025. كنت في المستوى ديالك. حنا راه في انا ما نجبدش هذيك، صدقوني. بالعكس والله والله ما ضرني في شي حاجة، قسما بالله. مازال مالك، شوف مالك هي ما ضرها في والو، mais ملي غتجبد ليها راجلها راه كتبقى مراة. راه كتعرف العيالات الحرات الوطزاميات، راه اللي غيتقاس لهم على رجالاتهم راه ياكلوه. ومالك مازال عندها هاد النفس، mais راه ما ضرها ما والو. انا بالنسبة لي انا والله ما ضراني. الله يسهل عليك اختي، انا نطلب لك الهداية من قلبي، سيري الله يسهل عليك. اما نسبك ولا نعايرك راه والله ما ضراني في شي حاجة. ما نقدرش انا نسب شي واحد اللي هو محتاج الشفقة كيطيح الضيم، ما نقدرش نسبو ولو كاع يعايرني وسبني وكذب على الناس ويقول راكم مراضين فيا وطاطا وطاطا، كيبقى فيا vraiment. وصافي شوف اخوتي. نزار، والسيد مجوج هذه 4 سنين، 4 سنين وهو مجوج وباقا كتهضري عليه. راك مدلوله، راك مدلوله. وسيري قلبي على شي واحد. واش هاد ال4 سنين ما لقيتي حتى شي راجل؟ واش حتى شي راجل ما لقيتيه؟ هادي 4 سنين ما لقيت. وكون انا بحالك كون راه لقيت ما عرفت شي 70 واحد. وراجل راجل ما لقيتيش، هادي 4 سنين ما لقيتي حتى واحد. ويلي ياخذك ياخذك، ضحك عليا ياخذني ويمشي اختي خو ياخذوك هذوك اللي كوكوك ياخذوك. اويلي كوكك هو راه كوكك قيامك حلا اللي كوكاتك. وسير عند هذوك اللي كوكوك ياخذوك تا هما. لا خادوك هذوك نعطيك راجل ياخذك. اويلي الله يسر. نزار فلانه classe على ملك اخويا. عرفتي باش كنامن انايا؟ انا دابا غنخليك تهاكي لي دماغي. دابا نحيدوا الحب ونحيدوا انا كنبغي ملكه، غنشوف دابا ملكه كمادة. واخا الحب راه هو كاين، انا اللي كنعترف ب classe هو يدور في ميلانو، انا اللي كنعتبره classe هو يجي للمغرب وكري احسن طوموبيل وعنده الدار كاريها وعنده الدار مخلاها غير يكني فيها ماشي تساكن فيها، وعنده la famille ديالو وعندها اختي عندها فيلا. هذه هي ال classe اللي كنعترف بها اخويا. اما ال classe ديال نطلب بنادم على 200 اورو ولا 300 اورو، non، ماشي classe هذه. كتولي السعايه وكتولي الشفقة وكولي بنادم يطيح في القلب، فهمني اخويا العزيز. هذه هي الحقيقه، الحقيقة المؤسفة اللي ما باغينش تخدموا فيها عقلكم. كمل يا ملك. والله الا قال لك راه ما عمر القب يكون بحال السطل، راه impossible القب يكون بحال السطل. وخليونا ساكتين ومتواضعين. واش تي بغات اختي، بغات ديري راسك، بغات تحطي راسك معايا؟ انا قالت لهم انا classe. واش كاينه شي وحده classe كتشري الحوايج من Temu؟ واش كاينه شي وحده classe كتشري كتورديني الحوايج من Temu؟ اللي classe راه كتمشي تاخذ غوتشي، كتاخذ روبرتو كافالي، كتاخذ دولتشي غابانا، ما كتمشيش تورديني من Temu. Temu راه ديال الشناوه، حوايج الشناوه وحوايج تمره الكحله. واش كاينه شي وحده كتمشي ل Temu وكتورديني الحوايج؟ انا ما نرضاش نورديني من Temu. Temu انا كنورديني منها غير دوك المكانات ديال الدار، les ors ديال الدار، داكشي ديال الطواليت، داكشي ديال الطواليت كنديرو. ما نقدرش انا نورديني الحوايج من Temu. واش من نيتكم من اورديني الحوايج من Temu؟ ويلي قالت لك classe. لا تي classe، ورينا ال ticket ديال الحوايج اللي كتاخذي. بقات في جوج كلمات français وربعه عربيه، جوج كلمات français وستة عربيه. ولا اختي الا كنتي كتهضري français كمليها من A تال Z، كمليها français. وجوج كلمات بالعربية وستة بال français وجوج بال français وثلاثة بالعربيه، واش هذاك الفم ديال ال français، هذاك الفم بعدا عامر الريوق والجمل. وانت فم حال الجمل. هذاك ماشي classe. انا نقول لكم هذاك ماشي classe اللي كتشعر به، هذاك انتحال صفة ديال ال classe، هذيك راه كتنتحل صفه. حتى هو ماشي d'origine. انت كتقلدي الناس ال classe، كتقلديهم، كتبغي تقلديهم ولكن ما تجيش معاك. الناس ال classe راه باينين، ال classe راه باينين وما كيقولوهاش. شي ال classe ما كيقولوش انا classe، كيتصرفوا classe وكيلبسوا classe وما كيقولوهاش. ولكن وحده ملي كتجي جالسة وتقول لهم انا classe، انا هادي انا هادي، انت مسكينه بغيتي تكوني classe ولكن ما قديتيش وما جاتش معاك، لان ال classe راه ما كيقولوهاش. الناس classe ما كيقولوهاش، كيقولوها لهم الناس، كيقولوا لهم انت classe. انت باغا توصلي لهذاك ال classe ولكن ما قديتيش. classe راه خص ال compte bancaire يكون عامر، وال Range Rover تكون عندك في ال parking، والدار تكون عندك سميتك شارياها، ويكونوا عندك الوليدات في la crèche كتمشي تجيبيهم من la crèche، وتكوني عندك الراجل هاي وهاي وهاي. وانت يا اختي ساكنة ببرتوش كاريه لك السوري، والديك سامحين فيك، تضلي كاع نرتي تسعي في التيك توك. اش من classe؟ حوايج Temu، اش من classe هذا؟ راه dégueulasse. انت من الولسيس سبيتي الساعة ركب لك في الركابي، مشيتي لتايلاند باش ديري الحجامة تحيدي الولسيس. وراه الذنوب ديال عباد الله والوليات. ديك راه الذنوب، هذيك الدريريه الصغيرة اللي كنتي كتسبي في اياماتك، الذنوب ديال هذيك المراة الاولى اللي كنتي خطفتي لي راجلها. كما تدين تدان، داكشي اللي درتي دار ليك بالوقت والساعة والنهار. راه كما تدين تدان، داكشي اللي ديري في حياتك غيدار ليك. هذاك الشيء اللي درتي لمرتو الاولى جات الوتزاميه دارتولك. كما تدين تدان، صافي. سيري قلبي لك على راسك وسيري قلبي على شي واحد. لا، هو بيني وبينكم اخوتي شي في هادي انا غنهضر معكم بصح، ماشي غنشكر حقاش مراتي. في هادي مليكة تبين الوتزاميه ديالها. انا كنعرف الوتزاميات مزيان، انا راه على طريق ملكه وليت كنعرف الوتزاميات. الوتزاميه الا شافتك باغا تقيسي ليها براجلها ولا بولادها ولا بشي حاجة ديالها، قسما بالرب تتحيد معاك الشراوط، تحيد معاك الحوايج. انا كنعرف مالك مزيان. هي دابا راه ماشي حاقده عليها ولا ضارها، non non non، غير شافت الصباح بحال الحقره هذه. واش انا ما بقيتش جبتها وكتشوفني انا كتضارب معايا ملكه؟ واخا علاش كنقول لكم عمرني نخلي مراتي انا، كاين واحد الحب اللي هو عميق، افهموني. انا راه كنت مضارب معاها في راسكم، انا كنت مضارب مع مراتي، ولكن هي ملي غتفيق الصباح وغتفرج في صام وغتشوف ديك خيتي طالعه كتجبدني عاوتاني، راه طبيعة الحال ما غتبغيش الحقره، راه بحال التعدو هذا. وملاك صونات عليا وقالتها لي. علاش قالتها لي؟ راه ماشي قالتها لي باش تشد فيها الهضره، non، خايفاني انا لا نعرف من شي بلاصة اخرى وباغا تسبقها لي. قالت لي المراة كتعرف المراة، قالت لي ما تردش عليها وما تجاوبهاش، خليها بوحدها، راه حالتها راه كطيح الضيم، صافي بلا ما تجاوبها، خليها تقول لك انت راسك الوقيده ساكن في كرف عرف ولا ديك الهضرة اللي كتقول. شوف انت ربي ما عاطيكش وطالعه كطيحي بعباد الله، وما بالك كون كان عطيك الله، كون كان عطيك الله كون عفضتي عليهم برجليك. وهادشي راك كنت كديريه شحال هادي، غير ملي كنت مزوج الزواجه الاولى ديالي، راك كنت كتعدي على هذا وتعدي على هذا وتعايري الدراري الصغار وتشاري عباد الله وتسرقي الرجال لعيالاتهم. هادشي ملي كنتي في الامارات وكان مازال غالب عليك الصغر وهكا. اما دابا صافي، ملي كيف خلاها الملولي قال السيدة شافت راسها كبرات وما دارت والو في حياتها، لا دار لا ولاد لا دوار، راه وليتي سير اختي، شوفي سير اختي، الله يدير لك شي تاوي ديال الخير. هادشي اللي نقدر نقول لك انايا، الله يدير لك شي تاوي ديال الخير من عندي انايا. ما راه vraiment حالتك راه ما تطمئنش.